السلام عليكم الاخوان، مزيان بخير. اليوم جينا معكم واحد الفيديو مختلف على الفيديوهات الاخرين، واحد فيديو ديال واحد اللاعب تسمى اشرس لاعب في العالم، لاعب ديال المنتخب الايطالي و AC ميلان الايطالي. وتنتمنى الفيديو يعجبكم. جبت لكم جميع تدخلات هذا اللاعب هذا وبعض الاهداف ديالو، حيت ما عندوش بيتا بزاف. هو معروف بالكاريزما ديالو، معروف بالشراسه، ومعروف بالنرفزه ديالو. والمهم غنبداو هذا الفيديو هذا ونخليكم تعرفوا على هذا اللاعب اللي تنظن انكم عرفتوه. على بركة الله، يا بسم الله. جينارو كاتوزو، لاعب ايطالي، منتخب ايطاليا، وفائز بكاس العالم ديال 2006. مسخوط هاد كاتوزو. الصراحة اللي لحد الان ما كاينش شي لاعب داز بحال كاتوزو في طريقه اللعب ديالو والطريقة ديال النرفزه ديالو. شي تدخلات عنده الله يستر وصافي. با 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 هذيك مع دافيد ضد اليوفي. واو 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 واو. ابا ما بقيناش نلقاو بحال هاد اللعابه دابا نفس النفسية والكرينطه ديالو. شو مسخوط عاوتاني. با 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 با. هذه هي المعنى ديال اللاعب تياكل معاك الغاز، وهذا هو المعنى ديال اللاعب اللي كياكل الغاز. واو واو. مشى دابا ماشي كياكل الغاز، وكياكل الغاز بالتراب ديالو. هذا هدف ديالو، واحد من الاهداف ديالو القليلة. هادي ضد بوسوفا ديال الشامبيونز ليغ، الفرقة ديال ستاندارد ليج. مسخوط وليدي تعري انا كاع. بابا بابا تدخل، ما تيخافش مسخوط الوالدين. شوف كيدير ليه، شوف عرفو غيحط شو ديال المدربين ما كيعقلش عليهم مسخوط، تيطلع عليه الدم ما تيبقى عاقل حتى شي واحد. صقع الله تزقع بالله. هادي زقلها لا بيتش. هادي زقل هادي. كيحط كيحط les assists بزاف، وكان واعر هذيك النرفزه ديالو اللي كانت خايبة. وصقع والله ما تيخاف، ودقتو تيرجع يرجع. ناقصتيه في الماتش احضي معاه. با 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 با. ومسطي مسخوط ما عندوش العقل. سقع هذاك هادو. ايوا هذا هو الفيديو، هذا هو اللعب ديال اليوم. نتمنى انكم عرفتوه، جينارو كاتوزو. وبقاو معنا ان شاء الله فيديو اخر، ونتمنى لكم نهار سعيد، الله يعاون.